ريزولوشن وميجا بكسل بهالفيديو. Pictures up. Pictures up. That's roll sound. Rolling. Sound speed. Camera speed. And action. ريزولوشن والميجا بكسل صايرين العامل اللي يفصل ما بين قرار شرائك للكاميرا او لا. واليوم وايد من شركات تصنع الكاميرات تسوق حق كاميراتها عن طريق هذا الشيئين. فلما تشوف اي اعلان راح تلقى اكثر شيء بارز هو الريزولوشن والميجا بكسل. واليوم حتى المستهلك العادي اللي هو مو مصور يمكن ما يقبل انه يصور بكاميرا اقل من 4K ريزولوشن. فعشان كذي قمنا نشوف عندنا كاميرات تصور 4K 6K 8K وفجأة ومن حيث لا نعلم 12K. والناس صار عندها فضول ان شلون اليوم احنا عندنا كاميرا تصور 12K اذا احنا اساسا ما عندنا شاشة تعرض لنا 12K ولا عندنا منصة تقبل ان هي ترفع هذا المحتوى الهائل، حتى يمكن ما عندك انترنت يعرض هذا الريزولوشن العالي. هل الريزولوشن والميجا بكسل هو فعلا المتحكم في جودة الصورة؟ ومتى نحتاج نصور بريزولوشن جدا عالي؟ وعلشان نقدر نعرف نجاوب على هذا السؤال مهم جدا احنا نعرف اساسا الصورة مكونة من شنو. فلو خذينا اي صورة بالدنيا وسوينا عليها زوم راح نلاحظ ان بالنهاية ننتهي بشكل مربع، هذا بيكسل. فندري ان اساس تكوين الصورة هو عبارة عن مجموعة معينة من البيكسلز. طيب الريزولوشن عبارة عن شنو؟ الريزولوشن عبارة عن دقة الصورة. حنفية مو أنا. إذا طق المطر والرد عشب أخضر وسط حوشك. أوكي خلصنا. فشنو هو الريزولوشن؟ بكل بساطة هو دقة الصورة واللي تحددها مجموعة معينة من البيكسلز. فاليوم إذا كنت بصور 2K معناته إن أنا أحتاج 2048 بيكسل بالعرض ب 1080 بيكسل بالطول. وهذول الرقمين اللي ضربناهم مع بعض راح يطلع لنا الناتج 2 مليون وكسور بيكسل. بس بدال نقول 2 مليون بيكسل نقول 2 ميجا بيكسل اختصارا لكلمة مليون. فأنا فعليا إذا بصور 2K أحتاج فقط 2 ميجا بيكسل، وإذا بصور 4K أحتاج فقط 4 ميجا بيكسل. فليش عندنا هذا العدد كبير من الميجا بيكسل لما تيجي الكاميرات تسوق حق عمرها 16 20 30 40؟ بكل بساطة كل ما صار عندك بيكسل زيادة معناته انه راح يصير عندك تفاصيل اكثر بالصورة لما تيجي تسوي زوم. فعلى سبيل المثال لو كان عندي صورتين متصورة واحدة ب 10 ميجا بيكسل والثانية ب 2 ميجا بيكسل، ولو سويت زوم بنفس المسافة راح الاحظ ان الصورة اللي متصورة ب 10 ميجا بيكسل راح تكون فيها تفاصيل اكثر من الصورة اللي متصورة ب 2 ميجا بيكسل. وهذا راح ياخذنا حق سؤال جدا لطيف وجميل، هل هذا معناته اليوم ان انا كاميرتي الايفون اكس اللي تصور 4K وفيها 12 ميجا بيكسل تنفع اني استخدمها كأداة تصوير حق افلام احترافية؟ شوفوا انا ادري منكم راح يقول بس ترى الايفون صور يعني افلام وفيديو كليبات، هذا كله اكسبيرمنتال تجريبي. يعني خلينا نتكلم شوية واقعية، لو بنشوف خلال ال5 سنين اللي طافت شنو الافلام اللي تصورت واللي انعرضت واللي نشوفها ما راح يكون الايفون ضمن اللستة. نتفلكس حتى اذا بتعرض عليهم لازم تكون مصور من ضمن الكاميرات المعتمدة منهم واللي هي غالبا رد. نرجع الحين حق سؤالنا ليش ما نقدر نستخدم الايفون كأداة لتصوير الافلام الاحترافية؟ لان بكل بساطة الميجا بيكسل والريزولوشن مو هو الوحيد المتحكم في جودة الصورة، عندنا وايد عوامل تدخل في هذا الموضوع ومن اهمها حجم السنسر. لما يكون الحجم كبير معناته ان البيكسل نفسه راح يكون حجمها كبير وبالتالي كمية الضوء اللي راح تدش كبيرة وبالتالي راح يصير عندك اداء عالي في اللو لايت. اما اذا شفنا كاميرات التليفون راح نلاحظ ان لو مهما كبر عدد البكسل بس بالنهايه حجم السنسر وايد صغير وانا عندي عدد وايد كبير من البكسلز، فمعناته ان انا احتاج اصغرهم علشان يكفون هذه المساحه الصغيره وبالتالي كميه الضوء اللي راح تدش قليله وبالتالي راح يصير عندك نويز عالي. وهذا الشيء نقدر نشوفه بتجربه جدا بسيطه، مجرد انك انت تروح تصور صوره عاديه بالايفون او اي تليفون راح تلاحظ انه يعني الاداء جدا جميل، لكن مجرد انك تروح حق خاصيه الفيديو راح تبدي تشوف النويز يعني يتراقص امام عينك. وعندي مثال هم ثاني حلو نقدر نشوفه في اللاين الخاص في كاميرات سوني اللي هو الاي 7. عندنا كاميرا A7R و A7S. A7R وايد يعني موجه حق الناس اللي تصور فوتوغرافي، بينما الناس اللي تصور فيديوغرافي يعطونهم A7S. ولو حاولنا نشوف السبب خلف هذا الموضوع راح نلاقي انه هو عدد الميجا بكسل. عدد الميجا بكسل بالاي 7اس يكون اقل من عدد الميجا بكسل بالاي 7 ار، وهذا لان المصورين الفوتوغرافر احيانا يحتاجون الى عدد كبير من الميجا بكسل خصوصا لما يجون حق مرحله الطباعه، يبون يكون في ديتيلز اكثر بالصوره. لكن انت كفيديوغرافر ما تحتاج هالموضوع لانك انت ما راح تسوي زوم على الفيديو. مفترض انك انت ما تسوي زوم على الفيديو بس الكل يسوي زوم على الفيديو. فمثل ما قلت في وايد عوامل تدش في جودة الصورة، منها الدايناميك رينج، منها الكروما سب سامبلينج، منها الكلر ساينس، فمو بس الميجا بكسل والريزولوشن. عندي لكم سالفة، من فترة بسيطة شريت كاميرا اللي هي بلاك ماجيك بوكيت 6K، وانا وايد احب اسولف فرحت قلت حق كل الجامعة ترى انا شريت هالكاميرا، وكلهم يعني كانت تعليقاتهم جارحة.
احد هذه التعليقات كانت شكو شاري 6K، وبعدين لحظه انت وين بتعرضين 6K؟ وبعدين لحظه انت اصلا عندك كمبيوتر يتحمل يسوي مونتاج حق 6K؟ وانا صراحه انحرجت وما عرفت اجاوبهم، فقلت لهم لا انا ما شريت عشان 6K، انا شريت عشان البرنامج دافنشي وياها بلاش. اوكي انا شريت عشان 6K. شوف انا عندي اسباب الخاصه ليش شريت الكاميرا، وما راح ابرر موقفي ولا احتاج اني انا اقول ليش شريتها، لكن فعليا بعد اسبوع من استخدام الكاميرا رحت لهم وقلت لهم اوكي كلامكم كان صح، ما كان لازم اشتري 6K، بس انا مو متحسفه. لكن تعليقاتهم كانت في محلها. قالوا لي انت وين بتعرضين؟ سينما يعني اقوى شيء تقدر تعرضه اللي هو 4K. شنو اكثر شيء قاعد تستخدمينه؟ تليفونك حتى ما يعرض 4K. هل عندك كمبيوتر يتحمل انه يسوي إيديتنج حق 6K فوتج؟ لان كل ما تصور ريزولوشن اعلى معناته ان حجم الملف راح يكون اكبر، وبالتالي تحتاج الى جهاز ذو مواصفات عاليه يتحمل انه هو يسوي إيديتنج حق هذه الفوتج. وهو صح كلامهم، بس انا قلت لكم عندي اسبابي الخاصه اللي ما راح اقول. اوكي 6K وايد، بس يعني الكاميرا حلوه. فشويه انجرحت من داخل، وبعدين رحت سويت بحث صغير حول ان اليوم شنو اكثر الريزولوشن المستخدم، وشنو اصلا قاعد يصير في عالم الشاشات وما الى ذلك. فاكتشفت ان اغلب الافلام او المسلسلات اللي شفتها خلال السنتين اللي طافوا كلهم تصوروا باقل ريزولوشن اللي هو 6K و 8K، فهم قاعد يصورون بريزولوشن وايد عالي وقاعد يسوون اكسبورت 4K. وهذا علشان سببين. واحد من الأسباب إنه هم يحتاجون هذا العدد الكبير من البيكسلز لأنه وايد يساعدهم في عملية الجرين سكرين أو الفيجوال إفكتس أو الكولرينج. ثاني شغلة إنك لما تصور بريزولوشن عالي وتسوي إكسبورت بريزولوشن أقل، معناته إنك أنت عندك مساحة علشان تسوي ريفريمينج أو تسوي زوم بدون ما تفقد من تفاصيل الصورة. وفعليا في وايد تجارب اثبتت إن أنت اليوم لما تصور بريزولوشن عالي وتسوي الإكسبورت بريزولوشن أقل راح تصير الصورة عندك شاربنس أكثر. ولكن في جدل وايد كبير حول الريزولوشن الكبير اللي حاليا منتشر ما بين الناس، إن فعليا ما تحتاجون تصورون أكثر من 4K. وفي وايد تجارب على اليوتيوب من فيديوهات راح احطها باللينك تحت، مقارنات ما بين 4K 1080 و 720، وفعليا ما راح تقدرون تصيدون الفرق ما بين كل ريزولوشن. ففي مجموعة من الأسئلة جدا مهم انك انت تسأل نفسك فيها، اللي هي انا اليوم لما بصور هذا الريزولوشن العالي، هل عندي منصة تقبل ان هي ترفع هذا الريزولوشن العالي؟ وهل عندي شاشة تقبل ان هي طلع هذا الريزولوشن العالي؟ ولازم تعرف بالنهاية منو مشاهدينك. يعني على سبيل المثال اغلب الناس اللي الحين قاعد طالعني من خلال التليفون ابصم يعني 100%، اذا مو تليفون شاشة كمبيوتر، اخر شيء ايباد. بس يعني اتحدى احد يشوفني تلفزيون، يعني اذا في احد مشغلني على التلفزيون صراحة يعني راح ادز لكم بوكيه ورد. ليش قاعد تشوفوني على تلفزيون؟ غريب. حطوني على تليفون، انا تليفون ما نبي تفاصيل. بس اليوم لما نروح حق سوق التلفزيونات نشوف انه عندهم 4K 6K 8K، ويوتيوب فعليا يقبل انه هو يرفع 8K، فنوعا ما الموضوع موجود. لكن قاعد يقولون انه علشان نشغل ال 8K على التلفزيونات وايد قاعد يصير فيه بافرنج وقاعد يصير لاج بالانترنت. فعليا هو ممكن وغير ممكن، يعني صراحة الموضوع جدلي للأمانة، وأنا للحين ما عرفت إني يعني أخذ موقف صريح حول هذا الموضوع. فودي أعرف رأيكم، هل تعتقدون إن اليوم نحتاج إن إحنا نصور بهذا الريزولوشن العالي؟ هل في فوائد أخرى للريزولوشن العالي أنا يمكن ما ذكرتها أو طافتني؟ وأتمنى في النهاية إن اليوم لما تيجون تشترون كاميرا تكون عندكم نوعا ما خلفية واضحة حول موضوع الريزولوشن والميجا بيكسل، وإنه هم مو الأشياء الوحيدة اللي تدخل في جودة الصورة. وبس أتمنى أنكم استمتعتوا واستفدتوا ولو بالقليل.